تم العثور على جثتين لشخصين في إحدى الغابات. الجثة الأولى تعود لفتاة من العشرينات، بينما تعود الجثة الثانية لطفل لم يتجاوز 10 سنوات. أنيس، كان تسمع فينا اكتب حاجة. شفت شفت شفت. ما تمشيلوش ورا. شكون اللي ما نمشيلو؟ انيس تبع فيه من بلاصة لبلاصه. انيس، وجعتني. سامحيني كان خلعت. تحكي هكا؟ ريتك قبيلة تحكي مع نصر، يا اخي تعرفتوا؟ لا، متعاركناش، اما هو يتصرف درا كيفاش. المدة هذه مش على طبيعته، كل ما نحكوا معاه يدير المشاكل. شعنا فيه ماهوش موضوعنا. انا نكلم فيك من الصباح على اساس باش نتقابلوا، يا اخي انت ما هديتش عليا. غلط قابلنا، اش غير الصدفة هذه. اش قولك نمشي نلقاوها في الدير؟ شنو حكاية اللهجة الجزائرية هذه؟ نحب نهدر بالجزيري على خاطر على قريب باش نمشي للجزائر، باش نعرف كيفاش نتكلم مع الجزيري. خلينا ماشيين، مش منا ثنية. تبعني باش نوريك حاجة. أه، لازمني نمشي، ما عادش بكري عليا. استني لحظة. حلي فمك ياه. لقيتو؟ اي لقيتو، ما ضيعته، ما نعرفش عليه وين مشى تو. ادم ليتو يستنزف في العباد، لازم نلقوا حل. Bro، عملت recherche مني خرجت وانا نشرشي على الاسقاط النجمي. قال لك اللي الاسقاط النجمي اذا زوز يعملوا التجربة هذه في وقت قريب من بعضهم، ينجم الوعي نتاع واحد فيهم يتناقل للعبد الاخر، وهذه هي الفازة اللي صارت لانيس والسفاح. وفما فازة اخرى زاده، قال لك الجسد النجمي ما ينجمش يبقى مده طويلة خارج الجسد نتاعو. الحالة هذه انيس كان ما يرجعش يبدلو باش يضيع. وبعد شنو نجم نعملوا نحن في الحالة هذه؟ الحل الوحيد انه السفاح يعاود يعمل اسقاط النجمي باش انيس البدن نتاعو يفرغ، فهمتني؟ مستحيل يعملها وهو يعرف هذا الكل. وانا خممت في فازة مش متاكد منها الصراحه. هي كيفاه؟ باهي. الانسان كي يرقد روحه تخرج من بدنه، يعني لو السفاح اللي في بدن انيس يرقد ينجم انيس يرجع لبدنه. يعني عن 43 ايام ما رقدش؟ ممكن. الفازة هذه يلزمنا احنا نتاكدوا منها. المهم باش نلقاوه تو. والله ما نعرف. الو، واحد انيس دخل تو ال foyer. باهي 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 باهي، عايشك حماي، مريقل مريقل. انيس دخل تو ال foyer. انيس، بابا وينك؟ شبيك غيبت علينا؟ لاباس؟ لاباس لاباس، شوي مشاكل، سموني شباب، عندي مناعة. شنو عمك انا؟ ايش تحلم؟ عندي مناعة. اسمع، يجي معنا بابا، عندي ما نحكي لك، تك تك وبعد قلت لي تعمل فيه شنو؟ زدت تعمل في الاسقاط النجمي بتاعك، ادخل ادخل، حاش ناديك. اشرب قهوة بابا، يقعد bro، اقعد، شبيك؟ دار دارك راي. وش بيك الساعة انت غيبت علينا؟ ميساجات نبعثولك ولا معبرنا ولا تجاوب فينا؟ لا، ما فقتش بيه. حصيل والله فجعنا عليك، ما سمعتش باللي صار سفاح الجزيرة اللي يدور ويذبح في العباد؟ اي سمعت به، حكاية كاع خايبة. فجعتنا عليك بالعمل، راهو في بالنا اللي السفاح قلت لك معاه. ان شاء الله ربي يرحمه. تشرب حاجة؟ تشرب حاجة؟ نشربك قهوة عندي، جيب لك قهوة؟ عاد نمشي نجيب لبيتي. بدي اقعد، عندي قهوة طايبة بالصباح طنجة. قديش سكر كالعادة؟ 4.5 كالعادة. مريق لك جو كبير. هاي لاباس مالك؟ نلعب ولود. وهذم احلى قهاوي احلى ضيفان. bro انت ولد شامبري باش تاخذ كاس عادي، واذخم كاس نعطيوه لضيفنا. اي ذوق بنينه والله بنينه ذوق. ناقصة صوت، نمشي نزيد. هكا خير. ركبني. باش نعمل؟ والله ما نعرفش باش نعمل. normalement مادام راقد يعني انيس رجع لبدنه. ولا لحظة عندي فكرة. أنيس كان تسمع فيا اكتب. ماشي. لا أكيد رجع بك. رجع. أنيس كان موجود لهنا اكتب. يعطيكم الصحة يا ولاد انقذتوني. أنيس أنت بالرسم المرة هذه؟ أي أني أنيس. باهي. قداش عمرك؟ 22. شو اسمه أبوك؟ فريد. لحظة، وقتاش تعرف؟ من عام الأول في ال foyer تقابلنا في عرك على المقرونة القاصة. باهي لحظة، احنا شكون؟ أنت آدم وأنت مكرم. باهي آخر حاجة، 4 في 4 قداش تزيد؟ 12. هكا عمال نفس الهامة وكل شيء تاعنا يا ودي. العملة اللي عملت هذيا ما عادش تتبع المواضيع هذيا والشعوذة والسحر نتاعك يا ودي، حتى من الحرام حرام راهو. لاباس ما صار شيء، ياك معنا تو. عسلامة مرام، حبيت نحكي معك في الموضوع متاع المرة اللي فات، كلم فيك ما تجاوبش، أول ما تشوف ال message هذا جاوبيني. شنو هو الفيديو هذا؟ قتل التسلسل الجزائري يستفيق من غيبوبته. خايف. شنو؟ خايف للجرايم تكثر وبعد تحل في راسي. شوف bro، احنا تو نشهدوا معاك اللي انت 3 ايام هذوك كنت قاعد معاك ولاباس. جوك ان شاء الله ان شاء الله. الو انيس بعديك؟ اي يا معايا. ابعد علي شوي، عندي موعدك. لحظة. أنيس كان تسمع فيا اكتب. ما نجحناش يا آدم. أنيس فاق في الجزائر. أنيس في بلاد السفاح. اللي معاك مش أنيس. اللي معك سفاح، ابعد عليه توا. تحكي بجد؟ يعني اني تو قاعد نمشي انا والسفاح؟